أبدي بذكر اللي بالأسرار يعلم خالق نبات الأرض والإنس والجان، وأبدي بذكر الهم وأقول مريم ما من هم إلا وهي فيه نيشان. الناس تسأل خافقك ما تندم على السنين اللي مضت كلها أحزان، يكفيك من جور الزمن حزن وهم، حتى الفرح في ناظرك صار بهتان. ما قد خبرنا الشعر له عين وله فم، من زود همك صار لأشعارك لسان، وسميت باسم الله وقلت أتكلم، ومد أحزاني رواسي ووديان لخافق لا من تناسيت لزم، ما يحتمل رغم الجفا يوم نسيان. شربت من يد الدهر كأس علقم، وحس قلبي رغم ما شاف فرحان. هذه سنين العمر راحت ونحلم، وما من حلم لو نبت فيه حرمان. الحب حسه في عروقي جراسم، والهم زرع حب مريم بها غصان. أون وابكي وارتجف وتلعثم، لم طاريها ولو طيفها بان. تركت لجل اني من جروحها اسلم، اهلي وربعي والقرايب والاوطان. وتغربت روحي وحاولت مهتم، واصبحت من عقب الوطن طيف انسان. ورغم الذي قد شب فحشاي من غم، لازلت واقف اسقي الصبر بايمان، وشاهد صروف الزمن واتعلم، واقبل من كفوف القدر كل مكان. واخفي الهوى واكذب على الناس، واكتم جرح الكبير اللي ملأ قلبي أشجان. ولازم تحمل أهلها كل ما تم، من دمعة عيون إلى جرح وجدان، وسنين عمر اللي غشى ثوبها الدم، ولوعات قلب صار للشوق بستان. ما بان هان وما خفى كان أعظم، والصم لان قلب مريم ولا لان. مريم بلا من هام قلبها بمريم، واصبح يشوف من العنا كل الألوان. طالبك يا خالق ترى القاع واليم، إنك تجازي خافق إن مات بإحسان. والخاتمة أثني وصلي وسلم على نبي كان للعدم ميزان.